اول حاجه دونك اول سؤال جاو عطاوني اليوم هذا في ليكزامان تاع 2019 دونك اللي داز العام اللي فات. الوغ اول سؤال جاو عطاونا قال لك هو رولفي دو كونتر بارتي ديال اش ديال لا بوليتيك ديال لا ماس مونيتير. مونيتير. فوالا الوغ اش يقصدوا لي بهذه المساله؟ فبكل بساطه تيقصدوا لي انني نحدد اشنا هي جوج ديال المقابلات ديال لا ماس مونيتير. الوغ هنا نورمالمون الكونتر بارتي ديال لا ماس مونيتير. اذا هنايا يعني لا ماس مونيتير عرفتوا شنو نقصدوا بها باش نرمزوا ليها؟ لا ماس مونيتير بصفه عامه فيما تعطاتنا هي M3. اكسلون M3. ام 3. غنرجعوا شويه للكور. الوغ هنا دونك عندنا لا ماس مونيتير نورمالمون هي لاغريغا ام 3 اللي هي لا سوم ديال اش ديال ام 2 بلس لي زوتر اكتيف مونيتير، و ام 2 هي اش ام 1 بلس لي زومبلاسمون ا في. وشنا هي ام 1 هي لا موني فيدوسيير بور لا موني سكريبتور صافي. الوغ هادو الا جمعنا ام 1 مع البلاسمون ا في تعطينا ام 2، الا جمعنا ام 2 مع لي زوتر اكتيف مونيتير تعطينا ام 3. وهاد ام 3 اكزاكتومون هي سكون ابل اش لا ماس مونيتير. صافي ما كاينش مشكل. انا صافي سي بون. فوالا الوغ هادو هما لي كال اللي غادي تعطيونا في هاد اللوكا. الوغ الى رجعنا لو ريست سي بون. محمد عندك الميكرو خدام؟ محمد عندك الميكرو خدام؟ وي صافي خدام. Très bien. Voilà. Alors, هنا بالنسبة لو ريست دي كا دونك ما عرفتش كان عندي شي مشكل في الميكرو دونك يا با دو بروبليم. اون فوا يكون يحل المشكل يصيفط لي ميساج باش نرياكتيفي الميكرو. لا نكون شي واحد اللي لقى باين خدام صافي دونك غير باش اللي لقى راسو بيهضر وما دازش الصوت يصيفط لي جوست ميساج باش نعاود نرياكتيفي. تري بيان. الوغ دابا البرانسيب بي سامبل. الوغ هنا قال لي اعطيني دو contrepartie de quoi de la masse monétaire يعني دو contrepartie ديال M3. الوغ غنمشي نقرا دابا في لو دوكيمون ديالنا دونك هاد ليكزيرسيس مرتبط باش بلو دوكيمون 4. الوغ غنمشي لو دوكيمون 4 ها هو. الوغ غادي نجيو نقراو في الاول وغيبان ليا اش اللي مطلوب. دونك هنا الا بدينا في لا ليكتور ديالنا غنبقاو غادي. دونك les trésoreries bancaires vont être sous pression pour les 3 prochaines années. Alors, selon les prévisions de Banque Maghreb BAM, le déficit de liquidité va s'accentuer d'ici 2020 pour atteindre 86,2 c'est bon, milliards de dirhams et dépasserait même les niveaux alarmants de 2012. يعني غادي يوصل لواحد المستوى اللي هو طالع بزاف. Alors ça serait donc engendré par la tendance à la stabilisation des réserves internationales nettes. مزيان تبين معايا؟ مزيان. فوالا وشوفوا معايا هاد القضيه الاولى اش قال لك؟ عطيني دو كونتر بارتي ديال اش؟ دو كونتر بارتي هو السؤال. لا ماس مونيتير. قولوا لي لحد الان هادشي اللي قرينا واش بان لك؟ ريزيرف انترناسيونال. فوالا ها هي الريزيرف انترناسيونال نت يعني داك لي بار اللي كاين راه هو اللي تيتسمى اش الريزيرف انترناسيونال نت ديال اش ديال الفلوس. شحال الفلوس بقاو في الاحتياطي العالمي من الخالص من النقد او الخام صافي. اذا ها الاولى هي باين صافي. دونك هي اش هي لي ريزيرف اش انترناسيونال نت يعني مجموعه الفلوس اللي عندنا داك لي بار داكشي اللي وفرنا في الفلوس كاملين. ها اول حاجه عرفناها. نكملوا لا ليكتور حيت انا اش قالوا لي هما راه ما عطاونيش غير اون سول كونتر بارتي. راهم برينسيپ عطاوني شحال من كونتر بارتي. عطاونا نورمالمون قالوا لي جوج. السؤال هو الا جينا شفناه قالوا لي عطيني دو كونتر بارتي دو كوا دو لا ماس مونيتير. دونك طلبوا مني شحال؟ جوج. اذا الى رجعنا لي دوني ديالنا تيبان لكم دابا لو تكست. C'est bon, tu as bien comme le texte? Oui. Alors, la première contrepartie, il y a bien. Alors, nous le reste des questions. Alors, donc, de ce fait, les conditions monétaires vont restaurer pourtant la progression de quoi? Des créances sur l'économie restaurée moderne.
تاثر على الاحتياط دونك تيعطينا واحد دونك دونك شنو هي الجمله اللي تتبين بانهم راه اش اون كونتر بارتي هي هذه الجمله ديال اش cela serait اش engendré par يعني هادشي اللي غيجي موراها راه هو هاد النتائج اذا اش اول حاجه لا ستابيليزاسيون ديال la réserve internationale nette. De ce fait, les conditions monétaires vont se resserrer et pourtant la progression de quoi? De des créances sur l'économie. Voilà. إذا هناك جوج. دونك الثانية هي اش هي الكريونس سور ليكونومي. إذا إلا جيت بغيت نجاوب راه باينين. إذا اش غنقول ليه؟ أول حاجة لي دو كونتر بارتي ديال هذا لو كا دونك هما اش لي ريزيرف اش انترناسيونال اش نت كوا دوطخ اش غادي يكون عندنا لي créances sur l'économie. الوغ نطلبوا مني جوج مي نشوف واش عندي اكثر يعني واش يمكن نلقاو شي حاجه اكثر جو في فيريفي الوغ هنا مباشره اش قالوا لي فاس سيت سيتوياسيون لا صافي دابا تيهضروا لي على va poursuivre ses interventions sur le marché pour atténuer les tensions à ce titre et augmenter le niveau d'injection. Donc هادو تيهضر لي على اش على لا بوليتيك اش تدار سي بون اما الكونتر بارتي لا ماس مونيتير راه هي هذه يعني المقابل ديال ديك لا ماس مونيتير اشنا هو جوج الحوايج باش نفهموا قال لك بانه راه بيكون لي تريزوري بونكير بيكونوا سو بريسيون هاد لي 3 اني prochaine و selon les prévisions على حسب التوقعات ديال بنك المغرب لو ديفيسيت ديال ليكتيف va s'accentuer donc d'ici 2020 باش يمشي داك لو ديفيسيت يعني العجز ديال الميزانيه المغرب غادي يمشي حتى 86 مليار درهم وغادي يفوت كاع دوك لي نيفو تنقول لي نيفو الارمون فهمتوا ديك الارمون يعني واحد تندير بواحد يعني فهمتوا كاين لالارم بريسك دونك شي حاجه اللي هي لو ريسك صافي دونك تمشي حتى 2012 ردوا معايا البال في هذا التمرين راه مهم بزاف علاش اللي فيه جوج الحوايج اللي غنخدموا عليهم ان شاء الله منهم اننا غادي يكون عندنا لاجوستمون لينيير صافي اللي هو مهم بزاف دونك حيت لاجوستمون لينيير يمكن يتحط في اي درس متفقين مالوغوزمون بزاف الدراري ما قراو بزاف الناس ما قراوش وتنعتقد غيتحط في الوطني جون سي با بريسك ولكن كاينين لانه هو نورمالمون تيكون في الكورت لانفلاسيون متفقين دونك تيتحط في الكورت لانفلاسيون ولكن يمكن نخدموا في اي كور حيت هو ستاتيستيك بليتو يقدر كاع نقولوا شويه لا سول بارتي اللي عندنا ستاتيستيك هي هذه صافي مزيان الوغ نكملوا دونك لا بروميير كيسيون ظريفه ما فيهاش صداع الوغ دابا اش قال لي رولفي اون اكسيون دو بوليتيك مونيتير دونك حنا قبيله بدينا تنقراو وحنا نفهموا راه كاينه شي صافي غنكملوا القرايه ديالنا فاس سيت سيتوياسيون لا بنك سنترال دونك كاين مشكل دابا شنو هو المشكل اللي كاين هو ان يكون عندنا ديفيسيت ديالاش ديال لا ليكيديتي وهذا لو ديفيسيت غادي ياثر لينا على اش على لي ريزيرف انترناسيونال وغيأثر لينا على لي كريونس سور ليكونومي الوغ اش غادي نقولوا حنايا من بعد فوالا الوغ هنايا غادي نمشيو فاس ا سيت سيتوياسيون لا بنك سنترال va poursuivre ses interventions فوالا l'intervention اش نقصدوا بالانترفونسيون اش نقصدوا بالانترفونسيون شنو هي الانترفونسيون ثلاثه ديريكت شنو هي شباب وي الشباب شنو هي الانترفونسيون بكل بساطه نقولها كاع بالعربيه ما عنديش مشكل اش نقصدوا بالانترفونسيون تدخل ديالاش تدخل ديال فوالا الوغ هذيك يعني داخله فاش هذاك تدخل داخل واش اللي غيتدخلوا غير عشوائيا لا تيكون وفق واحد لا selon une une politique monétaire بكل بساطه صافي d'injection globale. Voilà, alors exactement. Alors, اش قال لي relever une action de politique monétaire. راه هي exactement هذيك l'intervention اللي غادي ديرها ليطا وليطا هنايا شكون اللي في هذا لو كاش شكون اللي تيحكم بزاف سي لا بنك سنترال
دونك اش غادي دير ليطاب بوغ اتينيي لي طونسيون ا سو تيتر يعني باش تنقص شويه هذاك الضغط وهذاك الامور اش غتقول et a augmenté son niveau d'injection global à combien à 72,7 milliards de dirhams اذا هنا اش الوغ اش غادي يحاولوا يديروا فمباشره Augmenter son niveau. دونك اش غادير ليطا في هذا لو كا سي بون غنزيد في النيفو ديال لي جونكتور جلوبال. فوالا الوغ هنا اول حاجه غادي نقولوها هي اش يعني غدير انجيكسيون ديال اش Global. ولكن كيفاش غتكون هاد الانجيكسيون غنمشيو نشوفوا كيفاش داروا لهاد الانجيكسيون بعدا في الاول نقراوها الوغ اش قالوا انجيكسيون à ce titre il a augmenté le niveau d'injection global à 72 en moyenne entre octobre et novembre ياك 2018 dont âge une action اذا كيفاش دونك زادت لي زانجيكسيون ولكن واش حددوا لينا لا فورم هي انا فين حددوها لا فورم هي اش سو فورم دونك منها شحال Avant ça, ça fait Avant ça, 7 jours. فوالا هي اللي بغينا نهضروا عليها دونك هذه هي اش هي الا جينا نشوفوا Les هذه هي actions. لاكسيون اللي تدارت صافي مزيان مفهوم دابا لو تروك وي تري بيان الوغ الا جينا شفنا المعطى الوغ ديريكتومون غادي نرجعوا كي قلنا بان راه لانجيكسيون ديالاش ديال لا ليكيديتي بار لي افونس دونك ديالاش ديال 7% دونك هذيك الجمله كلها راه صحيحه يعني منين غنبداو فين في هنايا يعني منين بدينا هنايا دونك l'intervention منين بدينا il a augmenté son niveau d'injection global à 72 en moyenne d'octobre donc يمكن نكتبوا هادشي كامل يمكن نكتفيو بواحد لابارتي دونك المهم هو اش كاينه une augmentation de quoi de niveau d'injection global donc هي دونك نهضروا عليها هنايا دونك غنجي نقول ليه augmentation de niveau d'injection global à combien donc هذا هو تدخل اللي دارت ليطا global à combien à 72% تقريبا وكاع انا اللي تجيني احسن في هذا التمرين كاع لي بلي سيغ وتجينا جواب احسن وافضل هو هذا هو ان هنايا باينه شفتوها سو فورم دو كوا دافونس ا 7 جور اذا حيت بانت هذه كاع تتبان اكثر يعني هنايا غادي نقولوا ليه لانجيكسيون ديالاش ديال donc automatiquement injection de la liquidité ou de la monnaie صافي donc باين بحال donc injection de la monnaie par les avances 7 jours servis par le صافي donc هنا injection de liquidité c'est bon par avance de combien de 7 jours صافي دونك 7 جور بطبيعه الحال راه كنهضروا شكون اللي بيدير هاد لانجيكسيون par le BAM c'est bon de la liquidité voilà d'un montant ديالاش لو مونطون هو اللي قالوا تقريبا راه شي 69 شي حاجه باغ شكون اللي دار هذه المساله باغ لو بام هاد باغ لو بام زدناه ما زدناش ما عنديش مشكل علاش لان اصلا راه سيستيم بوليتيك مزيان دوزو معايا دابا لوبجيكتيف الفرق ما بين لوبجيكتيف انترميديير ولوبجيكتيف فينال الوغ اشنو هو الفرق بيناتهم لوبجيكتيف انترميديير تيكون في الغالب غير اش هي ان باساج باش توصل لواحد لوبجيكتيف واحد الحاجه اللي انت باغي توصل لها يعني لوبجيكتيف انترميديير هو ماشي يعني عرفتكم كيما نقولوا لا مي بريسك خصك توصل ليه عاد منه دوز لوبجيكتيف اللي انت باغي في الاخر صافي يعني مثلا هنا اجاو طلبوا مني حنا بليكزومبل غتبان في الكاع فهنا قال لك اعطيني ان اوبجيكتيف انترميديير واحد الهدف على المدى المتوسط وعطيني اشنا هو لوبجيكتيف فينال باش يجيكم واحد المساله سهله في لوبجيكتيف فينال هو راه واحد من دوك ديال الكاري ماجيك ولا جوج ولا ثلاثه
شنو هما لي كاري ماجيك مناش مكون اش نلقاو راسنا في الكاري ماجيك اش ندير الشوماج مليار l'inflation الشوماج لانفلاسيون اش الانفلاسيون croissance économique الكرواسونس واش اخر PIB ولا بالونس دونك لا بالونس تكون مقاده مع لي شونج اكستيريور مزيان. اذا اش يكون عندنا؟ اذا حنا خصنا ديك لا بالونس ديما تكون عندنا بوزيتيف، خصنا نكونوا كونتر اش الشوماج، ما يكونش عندنا الشوماج بزاف، واننا نميتريزيو اش الانفلاسيون، وفي نفس الوقت نشجعوا ونفافوريزيو لا كرواسونس ايكونوميك. اذا لوبجيكتيف فينا العقل عليه ديما راه واحد من هاد الربعه. صافي مزيان. وي فوالا ان اوبجيكتيف انترميديير. غنجيو نقراو هنا حيتاش قالوا لي في السؤال اون ديدويزي غتستنتج. دونك انت انطلاقا من هذا الشيء اش داروا هنايا اوغمونطاسيون ديال لو نيفو ديال لانجيكسيون جلوبال. دونك زادوا بزاف الفلوس وقال لك انجيكسيون دو ليكيديتي باغ افونس دو 7 جور. غنجيو نقراو حنا لا كيسيون غيبان ليا. Alors, ce qui couvre largement le déficit, cela n'empêche pas certains professionnels des marchés à demander donc une nouvelle réduction du taux de réserve obligatoire. حيت هذاك لو طو باش ما دونك بحال مؤخرا قبل ما تجي كورونا الا تذكرتوا الملك كان عطى واحد الصندوق للشباب. عقلتوا على هذاك المشاريع فاش بداو تكونوا تشوفوها في الاشاره قبل ما تجي كورونا بشوي، فاش يدوزوا الاشارات فوالا 2% الابناك راه نقصنا لو طو باش دوك الشباب اللي عنده حاملين المشاريع. فهمتوا العمليات؟ باش دوك الشباب حاملين المشاريع حنا راه نقصنا لهم لو طو باش الا عندك شي فكره. وهذه حاجه توجه زوين ديال ليطا. الوغ الا عندك انت شي مشروع عندك شي فكره حنا غنعطيوك كريدي بواحد لو طو اللي هو اش هابط باش انت اون فوا يعني دابا انتم هذا العام الصراحه ما كاين اللي بيفهم ليكونومي ديال البروموسيون ديال هذا العام. علاش؟ كلشي مثال في الواقع يعني عشتوه ماشي زعما تعرف شنو هي راه وقف هذا. دونك الا رجعنا لهذا لوكا دونك واحد الوقيته البنكات قالوا فوالا المجال القروي غندير لهم 1.70 حيت خصنا نفهموا هكا. علاش نهضر لكم هذا النقاش غيجيكم استاذ عطينا الجواب دغيا راه سي ميو، ولكن انا احسن نهضروا هكا. علاش؟ حيت لا ديزيرتاسيون هذا الشيء اللي خصك تقول له، خص يكون عندك هذه لا فيزيون. وراه ملي تهضر على لا كيسيون ديالها راه تكون فيها حتى 4 نقاط، بعض المرات حتى 5 نقاط. يعني يعني راه تولي لاعب انت في هذا الشيء كله على 15 وهذاك السؤال بوحدو على 4 نقاط اللي خصنا نعطيوه اهميه كبيره. صافي يعني غتكون سيونسي ديالو بوحدو ان شاء الله. الوغ سكيفي هنا اجي بيقولوا لي اذا الهدف علاش البنكه جاو عند الشباب وقال لهم فوالا اللي عنده شي فكره وبيدير المشروع ديالو حنا راه غادي نقصوا لكم من لوطو ديريكتور، داك لوطو اللي بين البنكه بنك المغرب والابناك. وهكا الابناك مباشره حتى هما يعني البنك المغرب تيسلف البنكات نقص في الثمن. وفي نفس الوقت كان واحد الصندوق اللي خلى البنك المغربي يدير هذه المساله، كانت اون انجيكسيون مونيتير تزادوا في وسط الفلوس باش عمر هذاك البنك باش استطاع انه يبدا يخرج دوك الفلوس بداك الثمن اللي هو بداك لوطو اللي هو رخيص. الوغ اون فوا هو نقص على الابناك. فهمتوا العمليه؟ واحد الحاجه كنتي تشريها انت بجوج دراهم وتتبيعها ب 3 دراهم باش تربح درهم، واحد شويه جاو الناس قال لك فوالا راه غادي تشريها ب 10 درهم. متفقين؟ ملي غتشريها ب 10 درهم غتبيعها بثمن قل بطبيعه الحال. وكاع يمكن تبيعها يعني بلاصه ما تبيعها ب 3 دراهم بيعها سيدي كاع ب 50 ريال، ولكن انت راه رابح كاع 2 دراهم ولكن نقصتي على الاخر. الوغ هنا البنكات قال لهم فوالا حيت نتوما ما تعطيوش الناس اكثر من 2%، حنا راه غنقصوا لكم لوطو ديريكتور اللي كان هو في الاول شي 4 بريسك بحال هكا نزل لجوج. الوغ دابا شنو هي الفكره اللي وقع هنا منين وقعت هاد لانجيكسيون؟ الوغ لوبجيكتيف انترميديير اش غيكون في نظركم؟ لوبجيكتيف انترميديير هو اننا غنقصوا لهم مناش من لوطو دانتيغي. وشنا هي ثاني حاجه هي اللي كنا تنهضروا عليها في الاول؟ لانجيكسيون. اش تدير بديك لانجيكسيون؟ اش تطلع لانجيكسيون؟ تنزيدوا الفلوس. شنو هما الفلوس كلهم اللي عندنا؟ كيفاش ترمزوا لهم؟ اش من هاد الريغا تنعطيوهم؟ M3 فوالا. دونك لا ماس مونيتير تنطلعوها فوالا لوغمونطاسيون ديال لا ماس مونيتير. وثالث حاجه شنو هي؟ ديك شنو هما المشاكل؟ نرجعوا راه هادشي تقراوه من الاول. هنا كان عنده مشكل ديال دونك لي 3 بروشين كذا لي بريفيزيون دو بنك المغرب ساكسونتي هذا ديباس غير ميم لي نيفو الارمون. الوغ اش عندنا هنايا؟ عندنا واحد لو ديفيسي دو كوا دو ليكيديتي. اذا هذيك السيوله الماليه ولات ما كايناش عندنا. اذا خصنا نتغلبوا على هذيك السيوله اللي عندنا ناقصه. اذا اشنو هو الحل؟ راه غادي نديروا اون انجيكسيون، غادي نعطيو الفلوس للبنك المغرب باش البنك المغرب غيولي عنده الفلوس باش هو غينقص في لوطو ديريكتور باش اوتوماتيكمون اون فوا غينقص في لوطو ديريكتور راه غادي يقدروا انهم الناس الاخرين انهم يشدوا من عنده لي كريدي وحتى لي بنك اوتوماتيكمون يمكن يخدموا بهذا الشكل. الوغ مباشره
الوغ ثلاثه الحويجات هما اللي يمكن نقول دي زوبجيكتيف انترميديير، يعني الاهداف ديالنا ان شاء الله، يعني ملي غادي نهضروا على لا لوا د فينونس غيكون فيها دي زوبجيكتيف انترميديير اللي الهدف منهم علاش حنا هذاك الدري بدنا نعطيوه مشروع نقولوا ليه الا عندك مشروع اجي وسير دير مشروعك ودير الافكار ديالك. شنو هو الهدف ديالنا في هذه المساله؟ جوج الاهداف اللي يمكن نهضروا عليهم. الهدف الاول بعدا هو قراو وكملوا عندهم مشروع، فوالا الله يعطيك الصحه غنهربوه بعدا هو الاول من الشوماج. وإلا كان هو فريمون هذا السيد عنده مشروع المعقول وخدام به مزيان وخصاتو هي الفرصه ديال هذاك راس المال وقاد المشروع مزيان، اش غادي يدير لينا؟ غيكون الاقبال بالفعل. اش غيدير؟ وي غيكون سميتو نستيمولو لا كل كرواسون. ما يهضر اكزاكتومون مزيان. غادي يعاوننا في لا كرواسونس ايكونوميك. نعطيكم واحد المثال غير بسيط. شريتو الكمامات ياك مؤخرا؟ شريتو لي بافيت صافي. غتلقاو بعض المرات منين شكون اللي مقادهم. شوفوا بعض المرات هذيك الورقه فاش تشري هذوك الكمامات 8 دراهم ولا هكا، تتلقى بعض المرات تعاونيات كوبيراتيف مقاداهم سي بون. تلقى كوبيراتيف هي اللي مقاداهم. الوغ اش دارت هذا الكوبيراتيف؟ خلات المغرب كدوله ميم دونك لا كرواسونس ايكونوميك ديالو ما وقفاتش. ولا المغرب اش داير؟ ولا تيصدر هنا كاع، ولا عندها ايفيت على لو ديفيسي على لا بالونس. المغرب اللي كان تيخرج من تيدخل من على برا بزاف ولا يقدر انه يصدر على برا. اذا نرجعوا لي كيستيون. الوغ اش غادي نقصدوا هنايا؟ دونك في هاد لي كيستيون اش اللي غادي يتدار؟ دونك ان اوبجيكتيف انترميديير بغاو غير واحد، انا غنقول لهم اي واحد منهم. مثلا اشنا هو في نظركم اللي غادي نقول له؟ اوغمونطاسيون انا بالنسبه ليا ديالاش دو لا ماس مونيتير، ولا نقول لها بلاصتها كاع ديريكتومون اوغمونطاسيون. شنو هي ديك لا ماس مونيتير؟ باش شنو هي في نورمالمون هي ام 3 اولا مثلا ام 3 فوالا. اولا نقول ليه اش نهبطوا سي بون ديمينياسيون ديالاش ديال لوطو ديريكتور. فوالا لو طو ديريكتور اللي هو لو طو دانتيغي انتر بونكير صافي. داك اللي تيكون بين بنك المغرب والابناك الاخرين. حيت علاش؟ حيت ملي غنهبطوا حنا هاد لوطو دانتيغي اش غيوقع؟ شنو هو الحافز اللي غيدير هاد لوطو دانتيغي؟ غيزعم الناس. متفقين؟ favorise la distribution. فوالا اكزاكتومون. حيت واحد كنت بغيت تعطيه 20 مليون وغتقول ليه فوالا راه غنديروا لك واحد لوطو 4% وغيحسبها بلانتيغي كومبوزي وغادي تعطيه واحد القيمه اللي هي كبيره، غيلقى راسو خصو يرجع ديك 20 مليون بواحد 5 المليون. تيشوف راسو واش هو غيربحها ولا ما غيربحهاش. غيولي يلقى راسو داير مشروع باش يرد البنكه من تنقص ليه داك لوطو دانتيغي ل 2% تتزعمو اكثر صافي. دونك شنو هما الاهداف؟ اذا هذاك الشاب دونك هنا اش غادي يدير ليه هنايا؟ اول حاجه donc limiter le chômage. كتنقص من le chômage صافي. limitation de quoi? Du chômage. وهنا augmentation de quoi? De la croissance économique. المثال اللي تفهموه هو اش وقع دابا فاش كان المشكل عند المغرب. الوغ المغرب الا تذكرتوا تشوفوا الاخبار مؤخرا ناضوا قال لهم الشباب اللي قادر عنده شي فكره وهذا وفريمون كانوا حوايج واعرين. هذوك الشباب اكتشفوا مثلا دوك الاجهزه ديال التنفس الصناعي صغار اللي خلاو المغرب ما غيمشيش يشريهم من الامريكان بثمن غالي. الوغ المغرب هكا ربح في لا بالونس، انا راه تيربح حتى في لا بالونس. واحد شويه المغرب عطاوهم اكتفاء ذاتي سي بون وفي الكمامات. الوغ اللي ماشي ولا يبغى عنده اكتفاء ذاتي ولا يقدر يصدرهم على برا صافي. الوغ دابا السؤال اللي جاي من بعد اشنا هو؟ جا قال لك مونطري ان امباكت ايفونتويل دون بيس دو تو دو ريزيرف مونيتير. واش فهمتي قال لك دابا؟ شوفوا هنايا اون بيس دو كوا دو تو دو ريزيرف. داك الاحتياطي النقدي اللي عندنا في المغرب الا نقصناه اشنا هو لامباكت ايفونتويل، يعني التاثير اللحظي اش بيوقع في هاد الدوكا. وي شنو هو التاثير اللحظي اللي غيوقع في هذه الحاله؟ وي ملي غنقصوا لو طو دو ريزيرف مونيتير غيطلع لو تو دانفستيسمون. دونك هكا غادي تكون عندنا لا كرواسون طالعه. فوالا اشنو هو لو طو دو ريزيرف؟ هو ان الدوله تخلي واحد الاحتياطي ما تيتقاش الفلوس. متفقين؟
بحال تقول مثلا انا نعطيكم شوف هاد النهار شكون اللي خدام نهار التشييع الجار معنا في اللايف. فوالا سي بون فوالا. الوغ هنايا بالنسبه لوطو دو ريزيرف نعطيكم واحد المثال باش تفهموا شنو هو هذا لوطو دو ريزيرف. مثلا الوالد عندكم تيشد الخوصه ديالو وتيقول لكم فوالا واحد قدره الفلوس حنا غادي مثلا نعتبروا 100,000 ريال، قال لكم واحد 30,000 ريال ولا واحد 40,000 ريال هذيك ريزيرف ما تعرف وقتاش تجي، بحال كيوقع دابا في الكونفينمون كاينين الناس دوك لي طاش الاخرين ما بقيناش ناخذهم، دونك تيخلي لك واحد 40,000 ريال تقول لك غنعيشوا ب 60,000 ريال. متفقين؟ الوغ نتوما شي يكون عندكم واحد الحاجه مخبيه وتيزيد في هذاك الريزيرف كل مره تيزيد. الوغ واحد المره ناض هو يقول لكم فوالا راه غادي نهزوا شويه من داك الريزيرف اللي عندنا في الدار مونيتار ديالنا. اش يعني هذا؟ تيخلي لينا وحنا دونك حنا تقول ليه فوالا راه انت اش يوقع عندك اون فوا تنهزوا من داك الريزيرف اش يوقع لكم نتوما في يديكم تيوليو الفلوس موجودين صافي تيوليو. دونك الا هزيتو من داك الريزيرف تيقول لك فوالا راه غنهز واحد 10,000 ريال وغنفرقها عليكم تقضيو بها داكشي اللي بغيتو من الريزيرف اللي عندنا. الوغ اون فوا الاب ديالكم تينقص من داك الريزيرف اللي مخبيين اش تيوقع؟ تيولي عندكم نتوما الفلوس كاينين في يديكم. دونك سي بريسك لو ميم برينسيپ. بنك المغرب هو باكو صافي وانتم هما الابناك الاخرين. الوغ فاش بنك المغرب تينقص من لوطو دو ريزيرف اش يوقع هنايا؟ نتوما كابناك اش يوقع عندكم؟ تطلع عندكم اش؟ لا هذيك وي كتزاد ليكيديتي. اكسلون تتزاد لا ليكيديتي. الوغ فوالا ملي بيوليو عندكم الفلوس كثار اش غادي ديروا نتوما كبنك؟ دونك ولا عندك الفلوس جا عندك صاحبك وهذا فاش ما كان عندك الفلوس قلال وقال لك سلفني، فاش عندك انت الفلوس قلال ما غاديش تقدر تسلفو، ولا سلفتي غتقول ليه خصك تردهم ليا ودابا ولا كنتي زعما ما عندكش مشكل في الربا غتقول ليه ردهم ليا باش نعطيك 10 دراهم رد لي خويا 15 درهم الفلوس راه ما كاينينش راه ما عنديش الفلوس. ولكن ملي تيكون عندك الخير موجود تيجي عندك صاحبك تدير معاه ديميسيون التسهيلات ديال لوطو دانتيغي. فوالا تدير معاه التسهيلات سير سيدي من دابا مده وعافاك ردهم ليا باش يعني ماشي مشكله بلاصه ما ندير معاك 5% ندير معاك هي 2%. هذه هي البنكه. الوغ منين الدوله تزيد الفلوس للبنكه وتولي عندهم ريزيرف موجود الوغ البنكه تستريح شويه. الوغ اوتوماتيكمون هذيك الاريحيه اللي تتزاد عند البنكه تعطيها الحق باش انها دوك الناس اللي بغاو ياخذوا لي كريدي صافي اش يوقع لهم تتنقص من داك لوطو ديال الكريدي. شفتوا دابا اش يوقع في التاثير؟ لوطو هبط اش دار؟ طلع على ليكيديتي. الوغ اوتوماتيكمون اش وقع؟ البنكه ملي ولات عندها لا ليكيديتي كثر دونك الفلوس موجوده نقصات من لوطو اش دانتيغي لان خصها تروج. الوغ اش يوقع عندنا؟ دونك الناس غادي الوغ هبط لوطو ديال لانتيغي اش يديروا الناس؟ يزعموا علاش بقينا 10 دقائق ما تنساوش تيزعموا علاش على انهم يديروا لي كريدي صافي. الوغ شكون اللي غيجي يدير لي كريدي؟ شكون اللي غيدير لي كريدي؟ جوج سوا لي ميناج. الوغ الميناج الا دار الكريدي غيسافر به هذا غيدير شي حاجه بحال هكا دونك اش تيوقع؟ تطلع على الكونسوماسيون ياك. وشكون اخر اللي غيجي يزعم على الكريدي اللي هبطنا لوطو؟ شكون اخر اللي بيزعم على الكريدي اللي هبطنا لوطو؟ شكون اخر؟ لي زونتربريز. الوغ لونتربريز عندهم علاقه اش بيوقع هنايا؟ اش اللي بيطلع؟ لانفستيسمون. رضا تري بيان. دونك هكا غادي يولي عندنا اذا ولا طلع لانفستيسمون وطلعت لا كونسوماسيون راه الدنيا زاهيه ولا لا؟ متفقين؟ شوفوا فاش حبسوا عندنا القهاوي اش وقع؟ ياك واش تخيلوا غير هذه هي القهاوي تحبسوا هي القهاوي حبسوهم القهاوي فيهم هي مضيعات الوقت في الغالب. وكاين اللي تيربح فيهم الفلوس ماشي حيت كاين اللي تيضربوا بروجيات كبار في القهاوي راه كل واش يمشي للقهوه. متفقين؟ كتمشي تتفرج فيها في ماتش الكره وتحط ديك 10 دراهم ولا 15 درهم ولكن كاين اللي تيمشي تيضرب فيها بروجي قلت لك لا تعيش واحد 20 عام اخرى سي بون تضرب فيها الملاير في القوانيس. واحد تيتفرج في ماتش الكره مقفقس على البارسا والريال وواحد راه تيربح فلوس نيت المعقول. الوغ فهمتوا دابا اش واقع هنا؟ اش يوقع ملي تتولي القضيه خدامه القهوه؟ فاش وقفات اش وقع؟ دوك الناس اللي خدامين في القهوه ما بقاوش تيخدموا. الوغ هذاك السيد اللي كان خدام في القهوه اللي كان تيشري مثلا 30 ولا 40 الف ريال ولا تيسافر ولا تيشري الحوايج لعيد ولادو هذا العام قال بالنقص. فهمتوا العمليات؟ كان تيدير في الفطور بزاف الانواع تيدير 5 انواع تاع العصير يدير نوع واحد تاع العصير دونك تتنزل ليه لا كونسوماسيون. ولكن الا كان الفلوس موجوده دونك راه تيوقع انفستيسمون ديال لي بونك وتتوقع كونسوماسيون كثار ديال لي ميناج. وهذا الشيء تيعني بانه راه ملي تيولي لا كونسوماسيون كبر
اش يوقع لي زونتربريز اش يديروا تتكون عندهم ان برودكسيون كثر وهذيك لا برودكسيون اش تعطينا اون كرواسونس ايكونوميك. الا جيتو شفتوا هذا السؤال دي راه اللي جاوب على السؤال اش سي، لان السؤال سي خصك تجيبو من الكل متفقين. السؤال سي خصك تكون فاهم لوبجيكتيف فينال راه واحد من دوك الربعه الاخرين. ديما لوبجيكتيف فينال سير الكاري ماجيك خذ وحده من دوك الربعه شوف انت علاش يهضر لك راه غتقول ليه فوالا اللي كاين. ولوبجيكتيف انترميديير اش اللي غيخليني نوصل لذاك لوبجيكتيف اش فينال، كيفاش يمكن ليا نوصل لهذاك لوبجيكتيف فينال اللي انا باغي. متفقين؟ صافي. الوغ ندوزو دابا لو ريست. الوغ اشنا هو نكتبوا دابا هاد لي دوني. اذا اش بيكون عندنا لا بيس ديال لوطو نديرو مي بالرمز. هاد الطريقه تتسمى الدوبلين، ولكن نتوما راه فاهمين اش نقصد. الوغ كي قلنا اش لوطو دو ريزيرف اش الى هبط اش تعطينا لا ليكيديتي اش بونكير اش تتوقع ليها مونتي تطلع فوالا. اش يوقع لنا لوطو تنتري كيهبط. لانتيغي اش يوقع ليه تيهبط. هذا هو لامباك ايفونتويال يعني تيهبط. الوغ هاد لوطو دانتيغي من تيهبط تيعطينا جوج د الحوايج، لا كونسوماسيون كتطلع تطلع ولي زانفيستيسمون فوالا لا كونسوماسيون ديال لي ميناج والانفستيسمون ديال ديال لي زونتربريز. لي زونتربريز. فوالا الانفستيسمون ديال لي زونتربريز حتى هو تيطلع. ومني تيوقع هاد المساله دونك اوتوماتيكمون تطلع معاهم لا برودكسيون، وهذا الشيء اش يعطيني اون كرواسونس ايكونوميك. داكشي علاش ملي تنقول لكم داك البارتي الاخرى في الكور ما فيها باس تطلعوا عليها تتخليكم فاهمين اكثر. صافي دونك توليو فاهمين اكثر هاد لي دون. صافي مزيان ما كاينش مشكل. صافي. لا بوليتيك مونيتير وبيدجيتير راه فاهم اكثر ما هي حفاظه، يعني خصك تكون فاهم هاد لي كا تكون عارفين هاد لي دوني. دونك راه كاين هاد الريزومي راه زوين فيه كاع لي دوني اللي نتوما تحتاجوهم، وفيه هاد لي كاشتوم. ها هو ديما لوبجيكتيف انتر لوبجيكتيف فينال اش فيه اش قلنا فيه الكاري ماجيك اللي فيه يا اما لو تو دو كرواسونس د ليكونومي، لو تو دانفلاسيون، لو تو دو شوماج ولا ليكيليبر سور لا بالونس. راه غيشرح لكم كل حاله فاش غتخدموا بهم. وعندك لوبجيكتيف انترميديير فيه لا كرواسونس دو لا ماس مونيتير. هادشي هادو ثلاثه الحوايج، او لا ستابيليتي ديال لو تو دو شونج. هادي في الحاله ديال لي شونج مع لي بي، يعني تديروا اما في لو طون ولا اما فاش داروا مثلا ولا تدير سيستيم فيكس. وهنا تهضر ليا على لو نيفو ديال لو تو دانتيغي نومينو، دونك تنقص منه او تزيد منه. صافي. اذا هادو لي زوبجيكتيف انترميديير هما عندك هنا كاملين. وهنا عندك لي زوبجيكتيف اش ان اوبجيكتيف تيكون عندنا ان اوبجيكتيف فينال كيفاش نخدموا عليه. دونك هادو كبدايه. غادي نرجعوا من بعد لهاد لي دوني اون ديتاي، ولكن اللي تيهمني حتى الان واش هاد المساله اللي شفنا اليوم مفهومه ما فيهاش مشكل. صافي. انا دابا غندوز معكم لواحد لابارتي مهمه بزاف، واللي ما عرفتش واش قريتوها في الكلاس ولا لا، واش درتوها. هذه ديال لاجوستمون لينيير. حنا درناه ودوزنا درتوها كاملين. درناه. تري بيان. هاد لا ميثود شكون اللي تجي صعيبه بزاف هاد لا ميثود؟ انتم باش مسيو هذيك لا ميثود ديفلوبي مفهومه، ولكن هذيك لا ميثود دي زيكار هي اللي شويه فيها المشكل. غنقول لكم واحد الحاجه زوينه. شفتوا هاد لي زيكار ما عندك ما دير بها كاع. اما كتفتش علاش؟ حيت شنو هي هاد لي زيكار نورمالمون هنايا غير شرحوا لك بانه انا باش نقول هو راه هما وحده. فهمتوا ماتيماتيكمون بارلون راه وحده، يعني راه هما بينوا. هذه هي لا ميثود، هذه هي لا ديفينيسيون انيسيال. هاد لا ميثود دي زيكار هذه هي لا ميثود انيسيال. انا بين قوسين قلت لكم ما عندكم ما ديروا بها، ولكن هي راه ساهله تحفظوها. ولكن اش بنقصد لكم هاد لا ميثود دي زيكار راه هي لا ميثود ديفلوبي. غير انا اش قلت لكم ما عندكم ما ديروا بها، واخا بين قوسين منين نفهموا هذه ديال الديفلوب دوزو حتى الاخرى تحسبوها على حسب باش عطاوك في لي دوني. راه لا ميثود ديفلوبي هي نتيجه ديال لا ميثود دي زيكار. يعني الا جينا بسطنا هذا التعبير وبقينا تنبسطوا بالماط
غنوصلوا لهذا التعبير غنلقاوهم بحال بحال صافي. علاش نقولوا هنا لا ميثود ديال لي زيكار، حيت تيحسبوا لا موين صافي. الا عقلتوا داك العام قريتوا لا فاريونس، داك العام في ستاتيستيك، شكون عاقل؟ نو لا سي قريتوا انا ما شنو قريتوا؟ قريناش بزاف. لا بدا تقراو لا فاريونس لا موين اريتميتيك لي كارتيب لا. لا لا لا. لا والمهم لا، هذه لا، غتسهل لا، عليكم. لا. فوالا هذه كاينه في ستاتيستيك مهمه، كاينه في الاولى باك وبريسك لو ميم برينسيپ. اش يعني لك هنايا؟ علاش يقولها لي زيكار؟ حيت تحسب هاد اكس بار اش يقصدوا باكس بار؟ لا موين صافي. اكس بار هي اش؟ هي لا موين. يعني مثلا موين. ها هي شفتوها فين حاسبينها؟ هي عطاك بليزير. NFE sur N شي حاجة sur فوالا N. فوالا يعني لا سوم ديال لي اكس اي مثلا قال لك لا فالور الاولى لا فالور الثانيه لا فالور الثالثه لا فالور الرابعه تجمعهم كلهم وتقسمهم على شحال من فالور عطاك. مثلا قال لك فوالا راه عندك في مثلا لو تو دونك مثلا ها لو نومبر في 2016 ها لو نومبر في 2017 لو نومبر ديال شي حاجه مثلا في 2018 تجمع هذوك وتتقسم على اكس بار بحال كي تحسب النقطه ديالك. جبتي في الفرد الاول 12، جبتي في الفرد الثاني 16، جبتي في الفرد الثالث 17 والفرد الرابع 18، بغيتي تشوف المعدل ديال شي ماده راه تجمع هذوك النقط تقسمهم. الوغ اول حاجه غتكون عندنا هي هذه، حيت حنا باش ندوزو في لابارتي الثانيه نخدموها على داك التمرين. الوغ هنا علاش تسمى لي زيكار؟ حيت تبقى تحسب الفرق ما بين دوك لي اكس اي و اكس بار، ما بين ايغريك اي و ايغريك بار صافي. هي تتكون كثيره وصعيبه وفيها الحساب شويه مبرزز. الوغ داكشي علاش دار واحد النتيجه ديالها اللي هي اش؟ سيغما دو اكس اي ايغريك اي موان ان اكس بار ايغريك بار. انا باش تسهل عليكم الحفاظه شوف هنا اش تدير. سيغما دو اكس اي ايغريك اي ياك اش كاين هنايا؟ ان هو داك العدد ديال الحالات اللي عطاوك. دابا نشوفوه في الطابلو، يعني مثلا عطاوني 5 الحالات راه غنقول له ان هي 5، عطاوني 6 راه غنقول له ان هي 6، ولا عدد السنوات اللي عندك في التمرين. وهاد شوف هنا كاينه اكس اي ايغريك اي، شوف اش مقابل معاها اكس بار كبار. ايغريك بار. انا تنعطيكم طريقه الحفاظه، واخا ماتيماتيكمون ما خصنيش نهضر هكا، ولكن نزعموا على هذه القضيه لان اللي تيهمني انا نجاوب بها، حيت هما في الغالب تعطوك هاد لي دوني محسوبين. وهنا في التحت اش قالوا لنا هنايا؟ سيغما دو اكس اي او كاري، شفتوها؟ وهاد اكس اي او كاري هي اش؟ هي اكس بار. اكس بار شنو هي اكس بار؟ هي ان صافي. شفتوا اكس اي او كاري اش داروا عاوتاني؟ زادوا ان وبلاصه اكس اي اش داروا؟ بار. يعني الا شفتوها هي اكس اي ايغريك اي، هنا زادوا ان وداروا بلاصتهم اش؟ بار. وعاود ثاني هنايا عطاوني اكس اي وكاري وداروا ان عطاو بار. الوغ انا الطريقه بريسك دونك لان ماشي كل مره غنبينوها ونعقلوا عليها. دونك اش تدير؟ ان اي اكس دونك هنا سمحوا لي غادير في الاول اش؟ سيغما. كدير في الاول سيغما باش تعقل عليها مزيان كيفاش تحفظها من دابا وتهناها على هادي وكتبها في شي، كتبها قدامك في شي دفا وبقى تشوفها في الصباح وفي العشيه. سي تري تري امبورطون. دابا اي واحد فيكم سولتو على اي صافي. دونك هنا غادي دير سيغما دو اكس اي وكاري. اش بغيت دير هنايا؟ تدير هنا